لو كان جو سعودي نغرسو بالعود، نغرس 100 عود في مرجة وحدي، لكن السعود قرب المعبود ويزقم السعود، زقم لي سعدي سعدي سعدي. الله. حبيبي. عيدك مبارك، كل عام وانت طيب. يبارك فيك. يعيشك، ربي يطول عمرك. عيدك مبارك. عيدك وليدي. مبارك. صحة، واش راه حبيبي؟ لا لاباس. مليحة الفكرة هذه. اسمع، حل عينك تعود الهضرة بيتشو والجماعة، تقول لهمش باللي عطاني القمجة. اه، ما تكسرش راسك. يعاودوها للحاج ونعشي انا بربوط معاه. يا ودي هبلت ولدي. وهذه سلعة غالية قسيم. كثر خيرك يا خويا، كثر خيرك. واش؟ والعشاء وين؟ خلينا ما تهدرش على العشاء دوكا حتى نديروها surprise. Oui. L'essentiel، انت عجباتك الفكرة تاع العيد؟ عجبتني، هايله. خاطرك شحال العيد كاين في العام هكذا العيد. عمره. ها هو نخرجوا لهم بالعيد هذا. شفت؟ هذا عيد الفقير. عيد الفقير يوم 30 فيفري. 30 فيفري. عيد واحد الفقير. ما يلقاها قسيم، واحد ما يجبدها. يا. واذا راه في العالم منشور كامل. منشوره. 30 فيفري يولي يوم، ها ها اذكر الصيد يهدف. الله الله، هذا جا مريقلي. خلاص. هكذا كبيتشو. هكذا هكذا كبيتشو. بيتشو، انا حاير قسيم، لا حاير فيك تمني راك تجيب الاخبار. اخي انت اخي كنت في الصطاد. اليوم يوم عيد. هي كيف سمعت؟ سمعت يوم العيد، عيد كبير. اي. هاد الحاج الخضر اليوم ناكلوا كلش باطل. اسمع، غدا وعشاء ومازال الخير قدام، زدت نزيد نديكم وش فا مليح، لا يزيد ينسالك العام الجاي 30 فيفري عيد الفقير. عيد الفقير. ماركيها بيتشو. الله يبارك يا هذا العيد يحبس المسك للدربوكه، خليني نفهمك. إيه. هذا كول واشرب وزهى وارقد بدون عمل، عطله مدفوعه الاجر. الله يبارك. هل هذا مفهوم؟ مفهوم. عندي اقتراح. تفضل. اتفضل اقعد. هاي. اقعد. طيب. شو قلت لي بن عماره؟ نعم. وش قلت لي؟ قلت يا خويا شوف، المهم الليله ليله روبله. هنا مروبلينها. نفرحوا. انا مروبلينها، دوك يزيد شوف زيدوا حتى شوف نزيد هذه نقدروا نخبروا الحاج به. صحيح. الحاج ما تخبروش غير بالمناكر وهذيك تاع القمار، ما تعاودهالوش. لا ولا لا. الحاجه اللي مليحه قولها للحاج. قولها له، واه. كي يقول لك وين رحتوا وين كليتوا وين شربتوا، قول له باللي 30 فيفري راه عيد الفقير. السلام عليكم. يا هاد هيمي واش؟ حاج. اخوي. كنا نهضروا عليك انا وبن هاني شفتكم، واش راكم لاباس؟ والله غير لاباس. الصحة بخير. خير. عمي الحسين الله toujours يبارك. قايم بها عمي الحسين، كالعادة كالعادة. إما هذا عيدكم عيد الفقير. هذا العام فيه الخير. الله يبارك. والفقير عنده واش ياكل، يضرب التفاح والبنان والخير كبير. شوف. الله يبارك. هاي الليله عند سي الحاج كل شيء فيه خير. جاي تصوب. الله يبارك. راك تصوب عمي الحسين، بدا الحسين راك تصوب. يا ماهوش دا الحسين. هو عمك الحسين. سي الحسين. سي الحسين. الحسين الشيخ. عنده الله يبارك نمشي سي معاه. الحسين عنده الحكمة، الحكمة كل عنده. إيه. مثلا كما اليوم العيد تاعنا تاع الفقير، هو راهو يقول كلام زين على الفقير. الله يبارك. وعنده عنده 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 عنده. خليها على الله، واللي في القلب يعلم به ربي. صح. هذه المحروسه سر وكنز مخبي، مفتاح بوابها من الذهب وانا سكنته في قلبي. الله الله. ما نحبش نتفكر، وكي نتفكر القصبة عزيزتي يوجعني قلبي. صحيح صحيح. هذه من قلبي يا سي الحسين. شيخ الحسين. نعم اخويا. العشية يا اخي قلت لك العشاء راهو عندي ان شاء الله. الله. باش بالعجل ولا بالغزال؟ لا لا، انا تفاهمت انا وياك، قلنا باللي انت تحب تاع البعير مخلول. إيه، مخلول. مخلول هايل، مليح la tension، l'arthrose، مليح الخيرات الكل. هيا لاباس يا سيدي. هذه هي، parce que علاه؟ إيه. المخلول هو الطعام المفضل عند سيدنا النبي عليه الصلاه صلى الله والسلام. عليه وسلم. وهذا كان ياكلوا الفقير. إيه. كان بكري الناس بكري ياكلوا المعز والاسودين، يعني ياكل التمر والقمح الكحل. الله هذه يبارك. اكله الناس. إيه. يعني سيد الخلق الله. صلى الله عليه وسلم. وكان فقير ويعني ودار ذا الحيل على هذه اللي رانا فرحنا بهذا اليوم السعيد هو تاع الفقير، يعني الحمد لله normalement اليوم الفقير يعيش ويزهى ويتسقم. العمي الحسين العشيه العشاء تاعك عندي. هيا راني جاي إن الله شاء يعيشك، الله يعيشك حاج، واش راك لاباس؟ ربي يسترك، الله يحفظك ان شاء الله، ربي يحفظكم. حاج. واش هاد هيمي؟ وكيف حتى انت سمعت بالعيد الفقير؟ راهي partout. علقة partout. وانا اللي بديت ننشر فيها وقسيم. على بالي، انا على اللي بالي. نشرت وكانوا الناس ما على بالهم. انا قلت كيفاه يعني راه يعني طالت الحاله. ها؟ العالم هذا فاق باللي كسر الفقر في البلدان. ها. وكانوا الفقير دائما ناسيينه مسكين. شوف الحاج، هذا الشهر ظهر باللي شهر مبارك هذا. مبارك إيه. هذا الشهر يا اختي، وشوف هو فيه ثلاث، دوكا فيه ثلاث مناسبات. ايه. شوف، فيه يوم الشهيد. صحيح. 18 فبراير. 18. و22. باينه. هذيك اللي راك النهار طول تجري وراها الدرهم. خيرات كبيرة. ايوه، وزادوا لها 30. هي 30 هي تاع الفقير. 18 و22 وزادوا لها 30. لا لا، الحمد واش لله. كيما هكذا هذا درك العمارة يعود كل ما موجودين. يلحق 30 فيفري نحتفلوا بالعيد تاع الفقير. قال لك يعودوا يمدوا لهم الخير، والعالم الكل راه معترف بهم. العالم كاع معترفين. معترف كثر الفقر منا ومنا. يا صار هادو والحاج، صار هادو ها عرة المجتمع بن عمارة وبيتشو هادو إيه. ما يليقوش. وشوف الله يبارك انت فيك. ربي بن عمارة انت قمشتي هذه. اه الحاج، هذه. انت منين جات قمشتي؟ هذه ماشي قمشتك الحاج. كيما ما نعرفش قمشتينا فيها كاروات. اه، هذا قمشتي الحاج، يعيطوا لها حليلي وين نقعد. تاع الكروات تاعك هذه، يعيطوا لها حليلي وين نقعد. يعني لك وين تقعد؟ ايه. راك تهضر ساعة ولا تمسخ؟ ايه، هذه قمشتي تاعك، وين تاعك الحاج هذه؟ قمشتي دايمي هضر هضر. انت يا اخي قلت لك ما تهدرش. فقير ما يعاونش فقير، انا نقولها لك ها. هذيك تاع المقولة تاع الفقير الخو الفقير، هذا ما كانش من الفقير يلقى الغني. انت ذاني الحاج ربي يهديك منا خير، انا يوم نصدقوا فيه وعيد، وبن عمارة اخويا هاك تشوف لا خدمة لا زدمه قاعد هكذا، قلت انا نعطي. هاني عارف اليوم تاع الفقير حنا ما تعرفوش عرقوا مدلو عرقك انت يا الفقير، انا نعاون روحي، لا نعرف واش نعاون. ياك انت الحاج القمجه ها بن عمارة لو تعطيها له من غدوه يبيعها ويقمر اي بها. بصح انت الحاج مركه كيما هذه وتلوحها تحت القندوره، منشافه ومنشاف المركه، ومو بن عمارة يبان كيعود يقمرها تبان من بعيد. خويا من دخلك ندير المركه دوك دخلنا في عالم واحد اخر دايما. انا شوف راهو عيد اليوم تاع الفقير، ماشي نتهاوجوا قدام الناس، نحتفلوا واليوم ناكلوا واش نحبوا، نشربوا واش نحبوا، مثلا اليوم ناكلوا الكبده. يعني عارضك انا. وين؟ ولا غير راني ما تزرمش الاحداث الحاج. شوف انا كي نفريها مع هذه عدالة المجتمع اصحابي هذو رفاق السوء. انت راني مديك للشيراطون. والله. قسم غنديك ثم وتعشي تاكل في الماجوار هذاك تاع تاكل وحدك. قول والله. والله هذاك هذاك هو الشيء اللي حتى يدوروا تستناني فيه. يجيبوا لك. اللي يدوروا هذا فيه. كبده من هي، شوف المواكل تبدا من القرنينه ما تخلصش حتى انت تلحق للبن والحليب تاع السكر. سبحان الله، كي نتفكر هما هذوك اللي لاباس بهم دائما عندهم العيد. ايه، وحنا اليوم عيدنا. عيدنا. احنا اخي اليوم عيد خطره في الفقير. العام، حنا هما normalement اليوم يديروا عيد الفقير. هما اليوم يمنعوهم من الاكل من الشرب. كاين مشكل الحاج. وشنو هي؟ حنا لو كان زعما هما كل يوم عيد. كل يوم عيد هما عندهم. بصح حنا لو كان يديروا لنا غير يوم واحد تاع عيد، حنا رانا شعب كامل نحتفلوا. هما شوية برك. اسمع، حنا وشعب كامل فقير. فقير كل ياسر، كثرت كثرت كثرت. وين تروح الامة هذه كلها الحاج؟ مثلا هما يهاجروا، حنا اليوم نروحوا يديروا لنا تدخل لل boucher يعطيك تاكل. مرتك زعما داها ما عند ال bijouterie تعطيها تلبس. جبت من عند ال boucher قلت له وبعد يجيك الحاج. بيتشو زعما يلبس بدريه تاع 3 ملايين و4 ملايين بالربعه بال15. هذا شاريه له انا قلت له دوك يجيك الحاج يخلصك. لا راك تفرفر له في ودين. فرحان الحاج، فرحانين فرحانين بالعيد الحاج. التليفونات اليوم هز برك. الله يهديك. القليل اليوم ياكل حتى يشبع. الدلاع كول منا فوق البنان الكيوي اي حاجة ما تقدر لهاش اليوم كولها. يا ولد الحاجة من عيد. عيد يا الحاج. يعني ما قلتلكش انا. وشي؟ يوم العشية كامل هذو ان شاء الله هما والشعب هذا كامل اني عارضهم العشية، قصدي غير ياكلوا ويشبعوا اليوم في الدار. وين عارضهم؟ عندي. عندك والله عندي. عندي اللي هي راهي لا. في عندك. عندي تاعي وحدي وانت عندك. هي الحاجة ابن ام انت اخويا وانا اخوك، واش عندي واش عندك خاوتي. وانت كي عارض لي الشعب اللي هنا الامم المتحدة؟ لا لا، الفاتورة تلحقك الحاج، بالك تقول انت اللي تجري وراهم. قسم غير اي حاجة راهي نوض. دايما لا كل ما تدخل في حاجة انت تنتنها علاه. حتى اليوم العيد الفقير انا نحاول نحتفل معاكم، يعيد شباب نروحوا ناكلوا باطل نشربوا باطل نلحقوا ال boucher ناكلوا، خلي الفقير اليوم يعيش الشيء اللي ما كانش ياكلوا ياكل. انت يا زعما خلي انسانه يلبسوا خلي انسانه ياكلوا، هذا هو العيد تاعنا. وانت المسؤولين هذو راقدين على وذنهم يخليوك انت يديروا لك يوم تاكل فيه باطل تشرب باطل. والله يذبحوك الحاج. لا يذبحوك، هذا راه تاع دولة، ما ده حقنا. ما يشتيوش المسؤولين اللي ينافسهم في العياد. سبحان الله، خطره في العام ناكلوا باطل، هما عام كامل هما ياكلوا فينا. يا سيدي راهي 364 يوم هذا دينا. وهما ياكلوا في الشعب. يجي نهار نحتفلوا به ناكلوهم خاطر احنا في العام يا سيدي. شوف الحاج. ناكلوا واش نحبوا. نجيك من الاخر. من الاخر. شوف المسؤولين. عندهم زوج كرعين. زوج يمشي عندهم زوج كرعين، كراع يمشيو به للجنازة كيما الشعب، وكراع يمشيو به لجنازه الشعب. عندهم زوج ذرعين. ذراع يسيروا به وحدهم ليهم هما كيما الشعب، وذراع يسيروا به ال corps تاع الشعب. عندهم زوج فم، فم واحد ياكلوا به وفم يسبوا به الشعب. صحيح. عندهم شو سيدي راك تخزر في بن عمارة. كاين نهضر وهما ينزغوا فيا، واش تحوسوا درك؟ واش تحوس يا اخي؟ قلت يهدر على العشاء تاع العشيه. ايه ياكم معروضين ساي. رانا معروضين، قلت لكم اليوم الوطني للفقير، ça veut dire اليوم نبروفيتيو ال maximum. هيه. ناكلوا. ناكلوا. نشربوا، راه من الصباح لليل الغدوه صباح. الى ما يجيني. من غير ما يصيرش، راهي مسرحات الدوله. يا راجل كول واشرب، قال لك دير واش تحب. عيدنا. عيدنا عيدنا. نشربوا. سيدي، عيد الفقراء. ايه. خطره في العام نحتفلوا به. إيه. نحتفلوا ونغنيو. ونغنوا. نشطحوا. ونشطحوا وناكلوا ونربحوا اللحم، نمخمخوا حتى يا نشبعوا. انت لا لا بيتشو طول حياته يغني من في جنازه، واش يفرح هذا؟ قولوا لي تبروفيتي، راك تهضر، نبروفيتي ونروحوا. وين نروحوا؟ نروحوا ناكلوا، نبداو bien sûr. بن عمارة. إيه. واش قلت لك؟ يلا انتوا تبعوني، عيط الجماعة يجيو، هيا الحال. هيا روح روح، بسم الله بسم الله بسم الله، اطلع لفوق جهة الشيراتون، اطلع. يشوفوا.